تخرجوا لي وابو عقاب الله يحكم علينا وعباد الله وفينيو ولويو يا ربي. بالنسبة لهاد قضية ملك العام، صراحة انا معاهم وفي نفس الوقت ضدهم. كنظن دائما باي الناس اللي بغاو يحرروا ملك العام لازم تعطي المواطن واحد الحاجة اللي كيستحقها، عاد من بعد تقدر تهرس له. بحال اوروبا حتى كيوجدوا الناس وكيجهزوهم ويحصيوهم ويعطيو كل واحد حاجته، عاد من بعد عندك حق تريب وتعمل اللي بغيتي. هذا الشيء علاش كنقول لك انا في نفس الوقت معاهم وفي نفس الوقت ماشي معاهم. ملك العام كيبقى ملك العام، لا حد ابدا يقدر يتدخل فيه، حيت ديك البلاصة ديالي انا وانت وواحد اخر وغيري. ولكن في نفس الوقت اذا كان هاد النوع در الشخص ما عنده فين يسكن، فين يمشي، فين يجي، ولا كيبيع بائع متجول، وتجي تديلو داك الشيء ديالو مسكين وانت ما موجدلوش السوق وما مجهزش داك الشيء، بالاحسن كنقول صراحة ما يتعداوش عليهم وما يحقروهمش. واللي شاف في راسو تحقر بزاف في المغرب عليه يتغرب ويخرج للغربه ضروري، يا اما يجي للسعودية ولا يمشي لقطر، امارات، يمشي لاوروبا يحرق. هذا هو المصير ديال الدريس في المغرب. المهم على العموم، اللي عجبو الفيديو يقدر يدعمني دعم.